السلام عليكم حبيباتي، كيفاش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وعلى خير. اليوم بغيت نجيبكم في جولة صغيرة ال my party اللي جاي في العقيد. والله من دخلت عجبني ال decoration وال décoration وال Valentine، كانوا عادك دايرين الفالنتاين. بغيت نقول لكم اول حاجة انهم تقريبا يخدموا كلش، يديروا توزيعات الخطوبة، توزيعات تاع الحنة، تاع les anniversaires، تاع العرس، كلش هنا تقدروا ديروهم. ولا يخدموا les commandes، ça soit ال gâteau، surtout les gâteaux، ال pâtisseries، ال cakes، ال cupcakes، كاع هذوك صوالح هنا تقدروا تقولوا انكم تلقاو كلش. وصراحة بالنسبة يعني اسعارهم شابه بزاف، يساعدوا بزاف الناس اللي يخدموا les commandes. كيما راني نوري لكم هنايا، كانت كاينه الدبزه على هذيك المرجان، وصراحة يعني ما نكذبوش هي بنينه، ماشي بنينه، بصح كان عليها ضجه كبيرة. في الوقت نفسه كاين بزاف البدائل اللي تقدروا تلقوهم، يعني كاين بدائل بزاف في السوق الجزائري متوفرة وباسعار يعني مقبولة. هنا هادي والله بغيت نسقسيكم، est-ce que هادو كليتوهم من قبل ولا لا؟ حنا la plupart ناكلوهم هادو في الدار نديروهم، mais jamais شريتهم يعني من برا. هادو تباعو 46 mille، jamais شريتهم من برا. je sais pas، هاد الصوالح انا تبان لي ما كاش كيما ديرهم في الدار، تزيد تخرج la quantité كبيرة، surtout اللي عندها عائله، حتى اللي ما عندهاش عائلة، عندها غير بنات ولا ولاد صغار وراجلها، يعني تقدري طيبة في الليل وزيد غدوه تصبح لك، سما تبقى la quantité كبيرة. ما على باليش est-ce que صح بنينه ولا لا، نتوما قولوا لي. بالنسبة هذيك زبدة المراعي اللي دركا وريتها لكم، هذه الزبدة تاع الراعي ولا المراعي ولا ما على بالي كيسموها، افضل انواع الزبدة. اللي تبغي دير كوكيز، اللي تبغي دير اي حاجة شغل la base تاعها اللي تكون زبدة، هذه هي ال top، هذه number 1، ما كانش كيفاش. هنا بغيت نوري لكم في les crèmes fraîches، كاين بزاف في السوق الجزائري، ولكن هذه l'empreinte، هذه اللي البلاع تاعها غوج، هي احسن وحده، toujours نخدموا بها في الدار. والله قلت نوري لكم هذا ال tiroir اللي منا ما تعمر دباديب و les fleurs. ما علاباليش est-ce que انا ولا je pense كاع الشيرات فينا هاد الحاجة، كاع نبغوا هاد ال décoration، نبغوا les fleurs، نبغوا. عجبني بزاف ال décoration اللي دايرينها. انا my party كل ما نروح عندهم يعجبني اكثر حاجة تعجبني عندهم هما les fleurs، les fleurs تاعهم بزاف spécial. بغيت نوري لكم هذا ال tiroir، شوفوا في كاع تاع رمضان. انا اكثر وحده قلت لكم نموت على حاجة سموها décoration، نموت على les fleurs، نموت على وتبالي كاع الشيرات ولا نساء ولا امهات وربات البيوت يبغوا صوالح ال décoration كاع. بعد هذيك الجولة الخفيفة اللي درتها لكم في my party باش تشوفوا شا كاين، خرجت هنايا. هذا تاني جاي غير في العقيد، جاي اسمه Mega Oran، normalement جاي معروف بزاف على كل حال، عنده في شحال من بلاصة، حتى في Boulevard des Lions، ماشي غير في وهران، شحال في Alger تاني، ما عندهاش عامل فرح صراحة. ما عندهاش vraiment menu varié بزاف، عنده les tacos normalement، soufflé و les pizzas. هذا الطاكوس صغير بزاف، بالك ما عرفتش يبانكم، ال prix تاعه 60,000. هو بنين بصح لو كان تشوفوا في la vérité جاي صغير على هكا. le goût ça va، تقدر تمدي له 7 sur 10. انا سمعت عليه بزاف، donc c'était pas waouh كيما اللي سمعت عليه Mega Oran، Mega Oran ماشي كاع كيما هكا. وهادو السوفلي تاني اللي عنده صافي. هذه الاسبوع اللي فاتت كانت le 15 فيفري، هذا وين بارطاجيتها معكم. هذا l'anniversaire تاع ماما، c'était l'anniversaire تاع ماما. رحنا جبنا لها هاد la tarte fraisier، صراحة كانت fraisier، le style تاع كيك تاع birthday cake، وكانت بنه رائعة. يعني نتوما تقدروا تشوفوا روحكم les détails هذاك ما نعرفش انا على كل حال اسامي تحت صوالح، mais كانوا بنه بزاف. le sucre كان متوازن، ماشي حاجة تلقاها بزاف trop sucré، وكانت مشمخه. donc كل واحد وكيفاش، انا نبغي الكيك اللي يجي مشمخ. سما هذيك الجينواز الداخلانيه كانت بزاف بنينه وبزاف مشمخه. ونقول ماما عيد ميلاد سعيد، وان شاء الله 100 سنة. واي وحده راهي تشوف فيا، اذا كان عيد ميلاد ماماك قريب ولا باباك، ما تنسيش تفرحيهم بهديه ولو بسيطه. عباكم des fois حنايا في حياتنا ماشي شرط vraiment الواحد يجيب لك cadeau كبير باش تفرحي، والله خطرات غير حاجة بسيطة بصح اللي تقولي فكر فيا. surtout الوالدين كل ما يكبروا كل ما تبان بلي انت كولد ولا انت كبنت راكي تبعدي عليهم، ما كيش تهلاي فيهم، ما كيش تبغيهم. بالعكس، هي des fois الواحد من يكبر يبغي يلهى بحياته، يبغي يدير حياته، يبغي، راني متفاهمه، تبغي تكونيكتي تبغي، ولكن خطرات ولو يعطيهم غير شوية وقت ليهم ولو حاجة بسيطة هكا تقدري تفرحيهم وتدخلي لهم السعادة في قلوبهم. هذا ما نقول لكم. كانت ال birthday تاع ماما. happy birthday ماما، ان شاء الله كل عام وتكوني بخير. ما تنساوش ديروا لي فيديو لل j'aime، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. bye.